السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناة مغربية في باريس. اليوم غادي نقدموا واحد الكيك، واحد لاطارت كما هذه طارطه ديال التفاح. اللي عجباتو هاد الطارطه ديال التفاح وباغي يدير بحالها يبقى معنا باش يشوف المقادير ويشوف كيفاش غادي نحضروها. بسم الله على بركة الله. السلام عليكم. باش نبداو هاد لاطارت غادي ندير فيها 340 ديال الفارينه، 2 بيضات، والزبده عندي 170 غرام ديال الزبده و170 غرام ديال السكر حبيبات، و2 بيضات، وواحد القرصه ديال الملح. غادي نديرو القرصه ديال الملح هي الاولى، وغادي نديرو لا فارين، لا فارين ها هي. ومن بعد لا فارين غادي نزيدو الزبده، ها هي الزبده على حراره المطبخ، ونزيدو السكر، وغادي نرملو هادشي، نرملو هاد الزبيده بالفارينه، وعاد باش نزيدو ليها البيض باش نجمعوها. خاص هاد الزبده كاع تدخل في هاد الفارينه والسكر. نرملوها مزيان مزيان. الا كاين شي حبيبات ولا شي حاجه حيدوهم. نبسوها مزيان، خاصنا نبسوها مزيان مزيان مزيان. الزبده لازم تدخل في لافارين. نبسو هادشي مزيان ومن بعد نولي معاكم. ها هي لاباط ديالنا صافي جمعتها، درتها في سميتو جيزابي واحد المورسو، ولكن راه غير جمعتها بالزبيده وهذيك، وغادي نديها دروك للفريجيدير حتى تبرد ومن بعد نرجع معاكم. وباش ندير لا كومبوت دي بوم هذيك سميتها الكومبوت ديال البوم، غادي ناخذ 4 ديال التفاحات، غادي نقسمهم ونقيهم. كي نقيهم نديرهم في الكاسرونه، نقطعهم هكايا عشوائيين، ونديرهم مع شويه ديال الزبده و3 المعالق ولا 4 ديال السكر وشويه الزبده، 25 غرام ديال الزبده هكذا كاين، ولكن نقطعوهم هكايا عشوائيين، شتي هكذا باش يطيبوا كومبوت. غادي نديروهم كوم لي كومبوت، نديروهم عشوائيين هكذا. من بعد نغسلوهم ونديروهم فوق النار نطيبوهم باش نديروا لا كومبوت دو بوم. باش نعمروا هذيك لا طارت خاصنا نديروا هاد لا كومبوت بحال هذيك لا كومبوت باش نديروها تحت لاباط، وعاد باش
وعاد باش نديرو سميتو، نديرو لي بوم دايرين. ها نتوما معايا تبعوا، ها نتوما معايا. من بعد ما قشرناه وغسلناه، وها هو التفاح غسلناه، غادي نزيدو عليه 25 غرام ديال الزبده. ها هي درناها، ودرت واحد 2 معلقات، ها هما 3 المعلقات ديال السكر، ونزيدو وحده فانيلا، فاني نتوما. وغادي نديو دروك هادشي كلشي طيب فوق العافيه، ومن بعد نتلاقاو. حنا رجعنا باش نخدموا العجينه ديال اللوز اللي غادي نديرو في لا تارت بوم ديالنا. غادي ناخذ 160 غرام ديال اللوز اللي غادي نديرها هنايا، 160 غرام ديال اللوز، و 170 غرام اوسي 170 غرام ديال سكر حبيبات حتى هويا غادي نديروه هنايا. وغادي نزيد 170 غرام ديال الزبده على حسب على حراره المطبخ، تكون الزبده على حراره المطبخ. وهنايا غادي ناخذوا من بعد عاشق 1 كويير ديال لا كريم فريش، ها هو ايبيس، و 1 كويير ديال الماسكاربون، ها هو، و5 البيضات، و120 غرام ديال لا فارين بشويه دقه دقه. دروك غادي نبداو ديجا بالفارين، باللوز والسكر والزبده، نخلطوهم مزيان. غادي نخلطهم انا بيديا، بسم الله نخلطهم. باش غادي نديرو هذيك الفرينه نتاع اللوز، نخلطهم مزيان حتى يدخل اللوز، يدخل فيه السكر مزيان، يتخلط مع السكر. ونبداو نزيدو البيض حبه حبه، وحده وحده. ها هو اللوز، شفتوا هانتوما. دروك نزيدو البيض حبه حبه، الاولى، نزيدو شويه ديال لافارين، نص ديال لافارين، ها هو. نزيد نخلطو. هذا هو اللي غادي نديرو في الفون ديال لو تارت، لا تارت. الفون ديال لا تارت غادي نديرو فيها هذا. الحبه الثانيه نزيدو الدقيق اللي بقى ديال الدقيق، نزيدو دروك الحبه الثالثه، نزيد الحبه الرابعه، هذه صغيره، غادي تبقى وحده. غادي نشوف الى هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. نزيد مزيان، نخلط مزيان حبه حبه، خاصنا نخلطو حبه حبه ديال البيض. نزيد الحبه الخامسه،
هي هادي. صافي نخلطو مزيان مزيان مزيان. ودروك تزيدوا ليها عاشق ديال لا كريم فريش وعاشق ديال سميتو، ونخلطو هادشي مزيان. غادي نزيدو واحد 2 معالق ديال الماسكاربون، وغادي نزيدو معلقه ديال لا كريم فريش، معلقه مزيانه كبيره ديال لا كريم فريش. صافي وغادي نخلطو. وها هي وجدات عندنا دروك الكريمه ديال اللوز، هي هادي اللي غادي نديروها في الفون ديال لا طارت. صافي هذه هي الكريمه غادي نديروها في الفون ديال لا طارت. جاوني 2، وحده ها هي غادي نديها للفريجيدير دروك تبرد واحد شويه، وهذه صغيره حتى هي نديها للفريجيدير تبرد، ومن بعد نعمرهم. ها نتوما معايا. Et voilà la tarte. Maintenant, on va finir. Je vais faire les frangipans, la pâte de comment ça s'appelle, la pâte des amandes en bas. Voilà. Je vais faire un petit mot. Pâte d'amande. Comme ça. La pâte d'amande. Et maintenant, je vais chercher les pommes. Je vais faire les compotes de pommes qui les refroidit. Je les mets sur les côtés, comme ça. Comme ça. Comme ça. Je laisse un petit peu. Je prends un petit peu. Comme ça. Et après, je fais mes morceaux des pommes que j'ai fait. Je vais faire tout autour.
Après, saupoudrer un petit peu de la cassonade en haut. Et après, je vais le ramener au four. غادي نديها للفر الفران ونتلاقاو من بعد. Tout à l'heure. درت لها شوية ديال السكر من الفوق. ها هي لا طارت بوم ديالتي ملي خرجتها من الفران باقا سخونه. اللي عجباتو لا طارت بوم ديالي يدير لي لايك ويشترك معايا في القناه باش يوصلكم الجديد. قناه مغربيه في باريس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.